نقطتين، ترافي والترجي الرياضي التونسي ما تعاقبولوش البلايلي، يا اما روح القانون على الجميع كما كان يحكي روح القانون، والا تطبيق القانون بكل صرامه على الجميع. في الجولة 25 وقت اللي حكينا عليه شهرين التالي وقت عمل اللقطة الاولانية في نفس المقابلة هو السيلي زوز عملوا، وقلنا راهو زوز ملاعبيه هذوما يردوا بالهم. هاو كان تعاقبوا وقتها، راهو ما عاودش البلايلي هنا، ورانا ماناش نعملوا في النقاش هذايا، وما عندناش ناطق باسم الرابطة يدافع عليه، باش ما يتعاقبش. لا دافع عليه، انا نعتبر انك قاعد تدافع عليه. انا لا دافع على دافع عليه، دافع عليه، مش دافع على القانون. القانون واضح، عندك الصور التلفزيونية، كان قلت لي نحيتوهم والا ما عادش تستعملوهم هذه حاجة، اما عندك فار ما مشاش، وعندك مراقب ما كتبش، ما نعرفش مراقب يجب يشوف ما شافهاش rapide هي صارت، اما عندك الصور تعتمد على الصور الواحد وتوري انت رابطه حازمة كما قلت، ما عملتش قبلي الرابطة اللي قبلي ما خدمتش، انا باش نخدم ونطبق القانون. اما انا ذاك كنت حاب نقول لك الرابطة اللي قبله هو بعد ما صار اللقطة الثانية عملت مكتوب وبعثته للجمعيات الكل تنبه فيها. صحيح. وقالت لهم يا ولادي راهو ردوا بالكم انتم وجواراتكم. عندكم منه المكتوب هذا؟ عندهم مكتوب. ما تبقاش القانون. لا لا خرج لا سامحني يا سيدي، هاو عندكم يا سيدي، هاو عندك خرج ال communiqué، هاو نعطيك مخير، عندك ما تستند. قلت انا الرابطة القديمة سبق وانها بعثت صحيح للجمعيات قالت راهو قاعدين نلاحظوا فيه وردوا بالكم، رانا باش تطبقوا القانون. انت عندك هذه تطبق بها القانون. توا ما عاد تقول جولة 25 ولا نبدل قوانين اللعبة ولا العدل ولا واحد. عندي الرابطة اللي قبلي بعثت للنوادي بعد الحادثة الثانية كما قلت، يعطيك الصحة فكرتني فيها، تحب نبعث لك ما عندكش. عندي منها، عندي عندك هاو عندك منها في الموضوع، ما علاش ما تقول ما عاقبتش اللي قبلي وما عاقبتش، لكنها اعطت انذار، لكنها اعطت انذار لكل النوادي باش ما عادش يعملوا. ومن بعد ما خرجت ال communiqué هذاك صارت لقطات وهما مازالوا صارت لقطات، صارت ذولي لقطة تاع لا صارت بعدكم تاع باجة. لا صار ثم مباراة نادي البنزرتي بعد البيلانتي تاع مباراة نادي البنزرتي ثم لقطة زاد، ثم برشا لقطات. يا استاذ برشا لقطات عقبهم الكل يا اخي، جيت شيء هنا باش تعطينا لقطة. انا اليوم جتني عندي لقطة نتاع اللاعب هذا عاقبهم الكل يا استاذ، ما نعرفش اذا كان شوف استاذي، انتم هيئة تسييريه جديدة طبق القوانين اللي موجودة، القانون موجود يطبق، ما نمشيش اش عملت الرابطة قبل. كان هكاك اش نقول لك انا، اش عملت الرابطة قبل احنا نواصلوا كما عملت هي. نعطي زوز نقاط للترجي زاد ضد باجة على خطيه، ما الرابطة اللي قبلكم اعطات زوز نقاط للنجم الساحلي. يا سيدي نقرا لكم ماذا ارسل مكتب الرابطة الى السادة الكاتبين العامين لانديه الرابطة المحترفه الاولى والثانية. لفت نظر حيث لوحظ لدى الهيئة التسييريه لشؤون الرابطة الوطنية لكرة القدم المحترفه ان بعض لاعبي الفرق ياتون حركات لا رياضية تتنافى مع الأخلاق العامة تعبيرا عن فرحهم أثناء المقابلة، وهو ما يتعارض مع الروح الرياضية، ومن شأنه أيضا أن يتسبب في عواقب لا تحسد عقباها. لذا وجب لفت نظركم للأمر قصد التنبيه على جميع اللاعبين المنتمين لفرقكم وكذلك مرافقيهم قصد تجنب ما قد ينجر عنه من ردود أفعال وما يتسبب في عقوبات تأديبية في صورة حدوثها، وذلك اعتمادا على شنو يا سي محمد؟ على كل وسائل الإثبات بما فيها الصور التلفزية، عملا بالفصل الثامن من المجلة التأديبية للجامعة التونسية لكرة القدم. أوضحش من هك؟ واضح. هذايا في ديسمبر 28 ديسمبر 2024. وقت جيتوا سيادتكم؟ نحن جينا في فيفري 25. شر بعد. عندك ما يسمح ليك بانك تعاقب اي لاعب خالف القانون يا سي محمد. لكن بعد ال communiqué هذاك صارت لقطات يا سي محمد. يا اخي نحكي مع رجل قانون ولا مع محب فراس تو بتاع الترجي الرياضي التونسي ولا بتاع النادي الافريقي ولا بتاع النادي الرياضي البنزرتي. نحكي مع رجل قانون. كنت نحكي لك في مراسله بعثتها الرابطة التونسية قلت لهم اللي مازال يعمل راني مش نطبق عليه الصور التلفزيه. شو تقول لي بعدها؟ والله فما لقطة نتاع دياكيتي ولا درا شكون ولا ما نعرفش عليه شكون. عاقبهم الكل. سامحني يا ما اي خلينا نتجاوز، اي خلينا نتجاوز بصراحة. في نفس اللقطة بغداد بونجاح نفس اللقطة عوقب بستة مباريات وكان يتوجه إلى جمهوره تاعو هو، عوقب بستة مباريات. يا ما نبروش، ما نبروش، قلت لك عوقب كهو. احنا المشكلة تعرف أكبر مشكلة كونه بعد ساعات نلقاو تبرير للحاجات كي من هكا. احنا الناس الكل نحاولوا باش نكونوا قطعيين. اليوم احنا تو مش في بالك عندنا مشكلة احنا مع يوسف البلادي، اليوم احنا ما عندناش مشكلة مع يوسف البلادي ولا احنا انا واحد من.